صباح الخير، صباح النور، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحولي عيطت البارح حيت انا تنتعلم. شنو نقول لكم، واخا ندير لكم فيديو قصير. الله يدوز صباحكم بخير، الله يتسركم، الله يشافي خويا رشيد ويشافي أمة محمد يا رب، وتسلكم الأمور عزيزين وغاليين. الحمد لله ربي كبير، تنقولو تنفوضو أمرنا الله ونبرسو الله. الحمد لله، اللهم لك الحمد. mais هاد الفيديو نديرلكم قصير وسمحولي حيت ما قادرش نهضر من البارح، les infections والدرسة وكلشي، والحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد. حيت للأسف تنقول فوت أمري الله ونبي رسول الله، أحسن شيء هو اللي فوت أمري ليه، هو اللي نفوت أمري ليه أكثر من القياس. الحمد لله ربي كبير، ربي كبير. كما تنقول لي بنادم خصو يترجى الله ونبي رسول الله، هو أحسن شيء في هاد الفجر، أحسن شيء، أحسن نعمة، أحسن نعمة. الحمد لله. كي صبحتي وانتم كي دايرين، شتعاودو؟ الله يدوز صباحكم بخير وعلى خير، الله يتسرلكم أمور ويحن عليكم ويفتح عليكم الله أبواب الجنة يا رب، وتسر كل طريقكم، شافي كل مريض وشافيني يا رب، يا رب شافيني وشافي أمة محمد يا رب. هادشي اللي نقول. الحمد لله الحمد لله. كما كان تيقول سيدنا أيوب، ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الحمد لله ونعم بالله. سمحوا لي لما ما قدرتش نطلع عندكم ولا هذا، من طلعت عندكم فيديو خفيف حيت انا تحس بالالم ومريض، الله اللي عالم بيا، ما خصنيش شكو على الله، شكو على الله الوحيد القهار هو اللي نشكي ليه. بحق انا تنشكي على مواتي، على خوتي اللي متابعيني اللي تنبقى فيهم ومي تنشكي عليهم. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد. الحمد لله ونعم بالله. الحمد لله. صباحكم مبروك، الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتي، والله يتسرلكم الامور، الله يفتح عليكم، الله يطول لكم الطريق. هادشي نتمناكم، ونهاركم مبروك. وسمحوا لي بزاف على هاد الفيديو قصير. والله يشافي أمة محمد يا رب، واللي خدام الله يتسر أمره، واللي ما خدامش الله يفتح عليه، واللي ما عندوش الله يزيدو، واللي عنده الله يزيدو، واللي ميت الله يرحمه، واللي مقبض في حبس الله يطلق سراحه. وصباحكم مبروك، الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو. من عند ولدكم عبد الأحد، قناة الأمهات القلوب الطيبة. الله ينور لكم كل طريق، وشكرا لكم. وتنطلبكم عافاكم، ما قدرتوش تعاونوني، وقفوا مع هاد القناة، دعموني فيها، الله يفتح عليكم، الله يتسر لكم الامور. وهاد الفجر انا تنطلبكم ما تخسروا عليا والو، ما تخسروا عليا والو، تنطلبكم بحق نطلب الله هو اكثر منكم، بحق الله كن فيكون. كيما طلعوا عندي الناس كثار، يقدروا يجيو تا كثار الناس يطلعوا على هاد القناة وشوفوا لي اشهار هاد الفيديو ديالي، ما تخسروا والو. الناس د اوروبا، تنطلب الناس د اوروبا، الناس اللي في الخارج هما اللي يمكنهم يشوفوا الاشارات بزاف. الله يفتح عليكم، الله يتسر لكم الامور، الله يخليكم وليداتكم، الله ينور لكم الطريق. هادشي اللي غنقول لكم، وصباحكم مبروك، الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو. وتنشوفوا ان شاء الله في الصباح. هادشي اللي غنقول لكم، وشكرا لكم. وصباحكم مبروك. بسلامة.